كان هناك طفل صغير اسمه محمد. كان محمد يحب اللعب في الحديقة وجمع الأزهار الملونة. ذات يوم وجد محمد عشا صغيرا على الأرض. كان به عصافير صغيرة. قرر محمد أن يراقب العصافير حتى تنمو وتطير. كل يوم كان يأتي ليراقب العصافير الصغيرة. أخيرا، بعد أسبوعين، فتحت العصافير أجنحتها واستعدت للطيران. فرح محمد كثيرا عندما رآها تطير في السماء. اليوم، أصبح محمد صديقا للطبيعة والحيوانات.